السلام عليكم الناس الزينين، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، و la vidéo تاعي تلقاكم باحسن الاحوال يا ربي. اليوم جيتكم بواحد الفيديو شباب شباب شباب، هذا طاجين الزيتون بالبصله. شوفوا يجي واحد التعسيله وواحد الدغميره وواحد الحلة، وزدت معاه معقودة تاع الروز، اقسم بالله سينما تاع البنه. غير تبعيني برك، وصفه جد اقتصادية وبنينه وتحمر لك وجهك حتى مع ضيافك ما تخافيش. هنا جبت، هنا كي بديت نحرج تفكرت نصور، ايا امه هي اللي تفكرت ماشي انا. المهم حرجت انا، درت الكيكوطه تاعي فيها اللحم، فيها شوية زيت وشوية سمن، c'est bon، ودرت الفلفل العكري، لا ماشي، استغفر الله، سكنجبير، قرفه، الكركم وزعفران الشعرة، حليته في شوية ما وزدته معاهم، على بها راه يبان la couleur شباب مجهد. وبديت نقلي الملح، هنا ما درتش هذاك الزيتون، كان غير كل ما نحل ال congélateur يطلع عليا من رمضان. ايا جبدته شللته زوج شليلات شابين ورميته، تصفر عليه كيكوطه تجيبه ما شاء الله. هنا جبت حبه تاع بصله كبيرة وحطيتها كي قليت مليح مليح، حطيتها ونخليها هنايا تتقلى غير شوية، مانيش باغية كيما نقولوا مش باغية نطيح لها كيما نقولوا البنه تاعها في القليان. غادي نخليها تذوب كي تبدا طيب، يعني كي نسبل عليها كيكوطه تبدا تصفر، ولا في طاجن ولا اللي عندك. انا والفت كيكوطه surtout كيما الزيتون. هنا قليتها الماء، هنا البنات ما كتروش، parce que علاه غادي surtout الا كان عندك، عفوا، surtout الا كان عندك حاجة واحدة اخرى، par exemple حريره ولا شوربة ولا كاش زيادة مع هذا الطبق، ما تكثريش الماء. هنايا الماء راكم تشوفوني درت غير هذاك الغراف وزيد الحبة تاع البصل، يعني راهي تقطع طلقنا هذاك ال jus تاعها قريب كاس تاع jus. المهم البنات بلعنا عليها كيكوطه ونوجو هنايا للمعقوده. هنا جبت حبه بطاطا مرستها، فورتها ومرستها، وجبت هنا الروز. كي درت له الروز غليت الماء وحطيت هذاك الروز، غير غلي غلا غلي الاولى الزوجة طفيت عليه وبلعته غميته وخليته شرب كاع هذاك الماء، على بها طاب، يعني طاب في la vapeur تاع الكاسرونه. جبت هنايا شوية فلفل عكري، شوية حبه كحلة، وهنا درت التوابل تاع الفرماج، شوية توابل تاع الفرماج مع تابل تاع البطاطا، les épices تاع البطاطا، ودرت هنا حبه بيض، ودرت مغرف تاع la chapelure، ما كثرتش la chapelure، درت غير مغرف غير قسمه تلملي. وهنا نبدا نزيد في الفرم في عفوا في هذاك في الروز غير بالتدريج. هنا شوفوا يليق لنا القوام تاعه يكون شوية كما نقولوا ماشي متمسائل، باش كي نلبسوه في الفارينه ولا في la chapelure ولا كما نقولوا يحكم هذيك الفارينه. هنايا تبغي تعمريه بالفرماج كما درت انا، تبغي ما تعمريش. انا هنا كان عندي شوية فرماج من السوفلي اللي خدمتهم، بقالي غير هذاك شوية كي رابيته شته ماشي بزاف، ايا زدتها في هذه المعقوده. هنا شا جبت هنا la chapelure، شوية فرينه وشوية قطايف مالحين. الفارينه غير باش تكولينا كيما نقولوا الحبة باش تقضب غاية مليح. هنا وكان ما نكونوش ما نلبسوهاش مليح هذاك الفارينه ولا هي ما تنحلش في المقله، بصح زعما باش تجينا البنه تجي واحد القرمشه وواحد ما شاء الله واحد المعقوده شابه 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 تحلفي عليها بالروز. هنايا هاد المعقوده فيها زعما الحاجة المليحه ما ريحها ما والو. كي خدمتها تمتم مع اللي كان شاد لي الكاميرا كان يصور لي، بروفيتيت l'occasion، قلت انا مادام هو واقف وشاد لي التليفون نبروفيتي l'occasion، ما عنديش كيفاش ندير نصور. كي انا هنا بديت نخدم عفوا، كي بديت نخدم درت المقله تاعي فيها الزيت ودرتها تسخن، يعني le temps لي هذيك المقله كتسخن انا هنا كنت نوجد في الكرات تاوعي، ما تسحق لا في congélateur لا والو. شوفوا هنا كيفاش راني نخدم فيها عادي، يعني انا نتحكم فيها، ما راهي لا تتحلي لا والو، وتجي الحبة ما شاء الله هكاك طايبه تحس بها بطاطا مقلية. هنايا شوفوا هنا البنات كي طاب لي. طابلي الطاجين تاعي تاع المحمر تاع الزيتون، درت فيه ربع مغرف تاع دهان، ضروري الدهان. درت فيه ربع مغرف تاع دهان وخليته يزيد يعقد. هنايا كيما نقولوا la sauce تاعك تبغي تعقديها بزاف على حسب افراد العائلة. انا ما عقدتهاش بزاف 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 كيما موالفه، parce que ما كاش عندي حاجة واحدة اخرى كيما حريره ولا تانيلات الشوربة. كنت غادي ندير شوربة ما درتهاش، ما جابوليش القزبر والشوربه، اي اكتفيت غير بهذا المحمر مع هاد الاخرى، مع هاد المعقوده ولا les boules ولا تاع كيما تبغي سميها سميها، ولا السفيريه ولا كيما تبغي سميها سميها. l'essentiel بنتها روعه روعه وحدها كيما هكا تتكل. قلت لكم خليت اكتفيت غير بهذاك ال plat ومعاه السلاطه، هذا مكان، ودرت الشربات والحمد لله على النعمة. المهم البنات شوفوا، هي تخلوها تبرد غير شوية، يعني le temps اللي غادي تتعشوا. كيما انا هنايا كي بغينا نتعشوا بواحد 20 minutes بديت نقلي فيها على بها وهي دافيه شوية، يعني ماشي حامية بزاف تشلفط، ماشي باردة، parce que تاني كنت تحطيها باردة شوية ما هي البنه تبقى شابه. بصح شوفوا الهي تاع la sauce كيفاش راهي، شوفوا يعني تحس تقول راني دايرة فيها الطوماطيش تاع قوطي ولا الفلفل الاكل، وهي غير هذاك الكركم مع السكنجبير مع القرفه، هذوك عطاو هذاك la couleur الشابة مع هذاك الزعفران الشعر. انا صراحة نخدم به بزاف. هنايا بديت ندير في الديكور تاعي تاع يعني غير كيما هكا وتدوريها. تبغي تزيدي معاها les frites زيدي، انا زدت معاها les frites بصح ما حطيتهمش انايا، حطيتهم غير في طبسي وحدهم. تبغي تزيدي معاها les frites ديري. موالفه نقلي اللحم ما قليتاش، كنت معجوله الفيديو باش نصور مع راكم عارفين اللي شد لي التليفون، وتاني الظلمة شوية، راكم تشوفوا الليل شوية الاضاءة راهي. المهم هذا ال plat تاعنا وجد، يعني غير باللي كاين في الدار ونكتافو باللي كاين. كي يكون كاين ما شاء الله، علاه ما نقلشوش رواحنا وناكلو ونطيبو les gratins ولا نطيبو les اي حاجة نديروها. كي يكون كاين غير المقدور نديرو اللي كاين وصاي. المهم ناكلو ونشبعو، المهم الصحة وكرش كيما قال لك الطريق، اي حاجة ديريها تاكلها. هنا البنات شوفوا راني كبرت لكم ال like، ديروا لي like، يعني وحده اي وحده تدخل للفيديو دير like، دير like قبل ما تفرجي الفيديو، ديري like باش يطلع الفيديو للمشتركين الاخرين ويزيد يطلع حتى للمشتركين الجدد. هنا نشوفوا الحبة تاعنا كيفاش جات، شوفوا هنا كيفاش جات. الله طاحت لي ان شاء الله نعمتي كاع ما طيحش يا ربي. هنا شوفوا la sauce كيفاش جات، جات هكا، جات واقفة على يدامها كما قالوا ناس بليده، واقفة على الالف. المهم البنات نتمنى لكم ان شاء الله ربي يهنيكم، نتلاقوا في فيديو اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، بارك الله فيكم.